يشير الله تبارك وتعالى إلى حقيقة علمية لم تكن معروفة في زمن نزول القرآن الكريم بقوله: والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. تتضمن هذه الآية الكريمة مصطلحاً لم يكن مفهوماً في زمن الوحي، وهو مستقر الشمس. واليوم نجد أن العلماء يناقشون اكتشافاً كونياً جديداً اسمه Solar Apex. إذا استفسرنا من علماء وكالة الفضاء الأمريكية ناسا حول مستقر الشمس، فإنهم يقدمون تعريفاً دقيقاً يقول: The solar apex is the direction toward which the sun and the solar system are moving. أي أن مستقر الشمس هو الاتجاه الذي تتحرك نحوه الشمس والنظام الشمسي. هذا التعريف يتطابق بشكل كامل مع الوصف القرآني، حيث يذكر القرآن: والشمس تجري لمستقر لها، بينما يؤكد العلماء أن الشمس تتحرك نحو نقطة محددة تعرف بمستقر الشمس. يظهر هذا التوافق سبقاً علمياً للقرآن الكريم، حيث أشار إلى حركة الشمس ووجود مستقر لها. وتتكشف في الآية الكريمة إعجازية أخرى، حيث يبرز علم الله تعالى في هذا السياق. وتتكشف في الآية الكريمة إعجازية أخرى، حيث يبرز علم الله تعالى في هذا السياق من خلال الإشارة إلى حركة الشمس ونظامها الدقيق، الذي لم يكن معروفاً للعلماء في ذلك الوقت. إن هذا التوافق بين النص القرآني والحقائق العلمية الحديثة يجسد جانباً من الجوانب الإعجازية للقرآن الكريم، حيث يقدم معلومات علمية دقيقة قبل اكتشافها بقرون. بالإضافة إلى ذلك، يفتح هذا التوافق بين النص القرآني والاكتشافات العلمية الحديثة باباً للتأمل في حكمة الله تعالى وعظمته. فالإشارة إلى حركة الشمس نحو مستقر في القرآن قبل أن يتمكن العلماء من تحديدها بأدواتهم المتقدمة يشير إلى مصدر العلم الإلهي الذي يسبق الزمن. إن دراسة مثل هذه الآيات الكريمة تعزز الإيمان بقدرة الله وعلمه الواسع، وتدفعنا إلى التفكر في الكون وما يحتويه من أسرار وكائنات تتحرك بنظام دقيق ومحدد، كما أنها تلهم الباحثين والعلماء للاستمرار في البحث والاكتشاف للوصول إلى فهم أعمق لعمل هذا الكون المتكامل. في استكشاف الحقائق المتأصلة في النصوص المقدسة، نجد أن ذكر الشمس في القرآن الكريم يتجاوز 30 موضعاً، مما يعكس تفكراً عميقاً لمن يسعى إلى استكشاف عظمة الخلق. إن الشمس ليست مجرد جرم سماوي، بل هي آية من آيات الله التي تستوقف العقول، وقد أقسم الله بها في آية جليلة: والشمس وضحاها، مما يلفت الانتباه إلى أهميتها في الكون. ويظهر الإعجاز الإلهي في كيفية جلاء النهار الذي يكشف عن ضياء الشمس، كما في قوله تعالى: والنهار إذا جلاها. وبالنسبة لمن أراد أن يقيم الحجة على المتألهين، فإن موقف النبي إبراهيم عليه السلام يعد دليلاً قاطعاً، إذ تحدث عن قدرة الله في إتيان الشمس من المشرق، متحدياً النمرود الذي لم يستطع الإتيان بها من المغرب. وفي إطار الحديث عن ملكوت السماوات، نجد أن الشمس إلى جانب القمر والكواكب قد جعلت من إبراهيم عليه السلام متفكراً في عظمة الخالق، مبتعداً عن عبادة قومه للأوثان، متوجهاً إلى عبادة الله الواحد الذي خلق السماوات والأرض. إن الحقائق العلمية التي تتعلق بدوران الشمس والقمر تمثل دقة في التقدير الإلهي، فالق الإصباح وجعل الليل سكناً والشمس والقمر حسباناً، مما يشير إلى نظام كوني محكم. بالإضافة إلى ذلك، فإن جريان الشمس لمستقر لها هو أمر غيبي لا يعلمه إلا الله، مما يبرز أن العلم قد يصل إلى فهم حركة الأجرام، لكن المستقر النهائي يظل في علم الله وحده. والشمس رغم عظمتها ستأتي عليها لحظة تنتهي فيها إلى الزوال، وتصبح أثراً بعد عين، كما يصف القرآن الكريم: كل شيء هالك إلا وجهه. ونخلص إلى أن الشمس ليست فقط مصدراً للضياء، بل هي أيضاً دليل على عظمة الخلق وإبداع الخالق، إذ تشكل الشمس والقمر نظاماً دقيقاً ومتناغماً يجري بحساب معلوم، وتظل الشمس رمزاً للضياء والهدى حتى يحين وقتها المقدر للزوال. البقع الشمسية هي مناطق داكنة تتشكل بسبب الأنشطة المغناطيسية القوية في الشمس. الشمس وهي عبارة عن كرة ضخمة من الغاز الحار، تتكون غالباً من البلازما، وهي حالة من المادة تحتوي على جسيمات مشحونة إيجاباً وسلباً
نتيجة للتفاعلات النووية الشديدة فيها. هذا النشاط يؤدي إلى خلق حقول مغناطيسية قوية ومعقدة، حيث تتشابك خطوط هذه الحقول بشكل معقد، مما يؤدي إلى تشوه سطح الشمس وظهور البقع. هذه البقع تكون أكثر برودة وأقل إشراقاً من المناطق الأخرى المحيطة بها. أما بالنسبة لتأثيراتها المباشرة، فيمكن تلخيصها في نقطتين رئيسيتين: العواصف الشمسية. هذه البقع قد تكون مصدراً لانبعاثات الطاقة المغناطيسية العالية، مما يؤدي إلى توليد عواصف مغناطيسية في الفضاء القريب من الأرض. هذه العواصف يمكن أن تسبب اضطرابات في البيئة الفضائية، مثل زيادة نشاط الأقمار الصناعية، وتأثيرات سلبية على أنظمة الملاحة العالمية GPS، وقطع الاتصالات اللاسلكية، وقد تصل شدتها أحياناً إلى إحداث اضطرابات أو تعطيل في الشبكات الكهربائية. التأثير على المناخ الأرضي. تشير بعض الدراسات إلى وجود علاقة بين النشاط الشمسي، بما في ذلك البقع الشمسية، والتغيرات المناخية على سطح الأرض. هذه البقع قد تؤثر أيضاً على حركة التيارات الهوائية. هذه الظواهر تتطلب مراقبة دقيقة وفهماً عميق لتأثيراتها المحتملة على كوكبنا. بالإضافة إلى التأثيرات المذكورة، هناك جهود كبيرة تبذل لفهم البقع الشمسية بشكل أفضل من خلال الأبحاث والتقنيات المتقدمة. تستفيد المنظمات العلمية من التلسكوبات الأرضية والفضائية لمراقبة الشمس بشكل مستمر. هذه المراقبة تتيح للعلماء دراسة التغيرات في النشاط الشمسي والتنبؤ بالعواصف الشمسية بشكل أفضل، مما يساعد في حماية الأنظمة التكنولوجية والبنية التحتية الأرضية. إحدى الأدوات الرئيسية المستخدمة في دراسة البقع الشمسية هي الأقمار الصناعية المخصصة لمراقبة الشمس، مثل مرصد الديناميات الشمسية SDO ومرصد رصد الشمس SOHO. تقدم هذه الأقمار بيانات عالية الدقة عن التغيرات في سطح الشمس وبيئتها المغناطيسية. من خلال تحليل هذه البيانات، يمكن للعلماء تطوير نماذج تتنبأ بسلوك البقع الشمسية والعواصف المرتبطة بها. علاوة على ذلك، هناك اهتمام متزايد بدراسة تأثير البقع الشمسية على الطقس الفضائي، وهو مفهوم يشير إلى الظروف البيئية في الفضاء المحيط بالأرض. الطقس الفضائي يمكن أن يؤثر على الرحلات الفضائية المأهولة وغير المأهولة، لذلك فإن التنبؤ الدقيق بالنشاط الشمسي يصبح ضرورياً لضمان سلامة رواد الفضاء والمعدات الفضائية. باختصار، تعتبر البقع الشمسية جزءاً مهماً من ديناميكيات الشمس، ولها تأثيرات بعيدة المدى على الأرض والفضاء المحيط بها. تتطلب هذه الظواهر متابعة دقيقة وتعاونا عالميا لفهمها وتخفيف آثارها المحتملة على التكنولوجيا والحياة اليومية. ما هو الاندماج النووي؟ الاندماج النووي هو تفاعل يتم فيه دمج ذرتين أو أكثر لتشكيل نواة جديدة، مصحوبا بإطلاق كمية هائلة من الطاقة. هذه العملية هي مصدر الطاقة الأساسي للشمس، حيث تندمج ذرات الهيدروجين لتكوين الهيليوم، مما يطلق طاقة هائلة. ما هي فوائد الاندماج النووي؟ أولاً، يعد الاندماج النووي حلاً للمشكلة البيئية المرتبطة بالمفاعلات النووية التقليدية، حيث أنه لا ينتج نفايات نووية مشعة كما يحدث في تفاعلات الانشطار. ثانياً، الطاقة الناتجة عن الاندماج النووي تفوق الطاقة الناتجة عن الانشطار ب4 مرات، مما يجعله مصدر طاقة أكثر كفاءة. على مر العقود، حاول العلماء تطبيق الاندماج النووي في المختبر، ولكن دون نجاح يذكر، على الرغم من قلة متطلبات المواد مثل التريتيوم وكمية ضئيلة من الماء. ومع ذلك، شهدنا مؤخراً إنجازاً كبيراً عندما أعلن نائب مدير إدارة الأمن النووي القومي الأمريكي عن نجاح تجربة الاندماج النووي، مما يمثل خطوة هامة نحو جعل هذه التقنية أكثر انتشاراً وكفاءة وبتكلفة أقل. مما يمثل خطوة هامة نحو جعل هذه التقنية أكثر انتشاراً وكفاءة وبتكلفة أقل. إن نجاح تجارب الاندماج النووي يمثل تقدماً كبيراً في مجال الطاقة المتجددة، حيث يعكس القدرة على تحقيق إنتاج طاقة نظيفة ومستدامة. يعمل العلماء والمهندسون في جميع أنحاء العالم على تطوير تقنيات جديدة لتحقيق اندماج نووي مستقر وقابل للتطبيق تجارياً. من بين هذه التقنيات مفاعلات توكاماك
وهي عبارة عن أجهزة تستخدم حقولا مغناطيسية قوية لاحتواء البلازما الساخنة التي تحدث فيها تفاعلات الاندماج. التحديات التقنية والاقتصادية لا تزال قائمة، مثل الحاجة إلى تحقيق ظروف حرارة وضغط هائلة تشبه تلك الموجودة في قلب الشمس، بالإضافة إلى تحقيق توازن بين تكلفة الإنتاج والعائد الاقتصادي للطاقة المنتجة. ومع ذلك، فإن الأبحاث المستمرة والاستثمارات في هذا المجال تبشر بإمكانية التغلب على هذه العقبات في المستقبل القريب. إذا تحقق الاندماج النووي بنجاح كمصدر للطاقة، فإنه يمكن أن يحدث ثورة في كيفية تلبية احتياجاتنا للطاقة، مما يقلل الاعتماد على الوقود الأحفوري ويقلل من انبعاثات الكربون. هذا قد يؤدي إلى تحسين جودة الحياة على كوكب الأرض والمحافظة على البيئة للأجيال القادمة. الاندماج النووي ليس فقط موضوعاً علمياً، ولكنه أيضاً جزء من النقاشات المجتمعية حول كيفية تحقيق مستقبل مستدام، حيث يواجه العالم تحديات بيئية واقتصادية كبيرة تتطلب حلولاً مبتكرة تتجاوز التقنيات التقليدية. حدث كارينغتون، المعروف بالعاصفة الشمسية التي وقعت عام 1859، ينسب إلى عالم الفلك البريطاني ريتشارد كارينغتون. كان كارينغتون مهتماً بدراسة الشمس وتحديداً البقع الشمسية. في الأول من سبتمبر من ذلك العام، بينما كان يستخدم تلسكوباً مجهزاً بمرشحات واقية، شهد كارينغتون ظهوراً مفاجئ لوميض ضوئي أبيض ينبعث من إحدى البقع الشمسية. تبع هذا الحدث ظواهر غير عادية في مختلف أنحاء العالم، حيث أضاءت السماء الليلية بألوان ساطعة، وظهرت أضواء شفقية راقصة في نصف الكرة الشمالي، امتدت حتى مناطق جنوبية مثل الصين، بنما، باريس، وأمريكا الوسطى. كانت شدة الأضواء كافية لتمكين الناس من قراءة الصحف على ضوء الشفق وحده، وفقاً للإدارة الوطنية للمحيطات والغلاف الجوي. كما تعرضت خطوط التلغراف لانقطاعات وتلفيات، حيث اشتعلت بعضها بالنيران بينما عمل بعضها الآخر دون أن تكون متصلة بمصادر كهرباء معروفة. يشير الخبراء إلى أن أحداثاً مشابهة قد تتكرر كل قرن إلى 5 قرون، ويمكن أن تتسبب في كوارث أكبر بكثير في عصرنا الحالي نظراً لاعتمادنا الواسع على التكنولوجيا المتقدمة. وإذا حدثت عاصفة شمسية مشابهة لحدث كارينغتون في عصرنا الحالي، فإن الآثار المحتملة قد تكون خطيرة للغاية على البنية التحتية التكنولوجية والاقتصادية العالمية. تعتمد شبكات الاتصالات الحديثة، بما في ذلك الأقمار الصناعية وخدمات الإنترنت، بشكل كبير على الأنظمة الكهربائية والإلكترونية الحساسة، والتي يمكن أن تتأثر بشكل كبير بالانبعاثات الكهرومغناطيسية القوية الناتجة عن العواصف الشمسية. من المحتمل أن تواجه شبكات الطاقة الكهربائية انقطاعات واسعة النطاق، مما يؤدي إلى تعطيل الخدمات الأساسية مثل المياه والنقل والرعاية الصحية. بالإضافة إلى ذلك، يمكن أن تتسبب العواصف الشمسية في تلف غير قابل للإصلاح للأقمار الصناعية، مما يعطل أنظمة الملاحة العالمية وخدمات الاتصالات الدولية. قد تواجه الطائرات أيضاً اضطرابات في أنظمة الملاحة والاتصالات، مما يعرض الرحلات الجوية للخطر. تعمل الحكومات والمؤسسات العلمية حول العالم على تطوير استراتيجيات للتنبؤ بالعواصف الشمسية والتخفيف من آثارها. تشمل هذه الجهود تحسين قدرات الرصد والتنبؤ، وتعزيز متانة الشبكات الكهربائية والاتصالات، وتطوير خطط للطوارئ للتعامل مع الانقطاعات المحتملة في الخدمات. في النهاية، يعتبر حدث كارينغتون تذكيراً قوياً بقدرة الطبيعة على التأثير على التكنولوجيا التي نعتمد عليها بشكل متزايد. يتطلب الأمر تعاوناً عالمياً لمواجهة هذه التهديدات المحتملة وحماية المجتمع من الآثار الكارثية للعواصف الشمسية في المستقبل. بفضل الجهود المتواصلة لعلماء الفيزياء الشمسية والبيانات القيمة التي وفرها مسبار باركر التابع لوكالة ناسا، تمكن العلماء من تحديد المصدر الرئيسي للرياح الشمسية التي تضرب الغلاف الجوي للأرض بشكل متواصل. وقد كشفت هذه الدراسة عن ظواهر مغناطيسية غريبة
تسهم في تسريع حركة الجسيمات الشمسية نحو كوكبنا. في مغامرة علمية جريئة، اقترب مسبار باركر سولار بروب من الشمس إلى نقطة غير مسبوقة، ليكون بذلك أقرب جسم صناعي يقترب منها. وخلال هذا الاقتراب، جمع المسبار مجموعة من البيانات المذهلة حول هالة الشمس التي تقدر درجة حرارتها بمليون درجة مئوية، وتعتبر المنبع الرئيسي للرياح الشمسية القوية. تتفاعل هذه الجسيمات المتسارعة مع المجال المغناطيسي للأرض، مؤدية إلى ظهور ظاهرة الشفق القطبي التي تضفي جمالاً على السماء. ومع ذلك، فإن لهذه الرياح الشمسية آثار سلبية محتملة، حيث يمكن أن تسبب أضراراً للبنية التحتية لشبكات الكهرباء والاتصالات، كما تمثل تهديداً للأقمار الصناعية ورواد الفضاء. ولذلك يواصل علماء الفيزياء الشمسية مساعيهم لفهم أعمق للبيئة المغناطيسية للشمس وآلية توليد الرياح الشمسية، بهدف تحسين دقة التنبؤ بها والحد من آثارها السلبية. ويشير ستيوارت بيل من جامعة كاليفورنيا بيركلي، وهو المؤلف الرئيسي لإحدى المقالات المنشورة في دورية نيتشر، إلى أن المجتمع التكنولوجي المتقدم اليوم معرض لتأثيرات كبيرة من الشمس، مما يجعل من التنبؤ بالطقس الفضائي ضرورة ملحة، ويدعو إلى اتخاذ تدابير وقائية مثل إيقاف أجزاء من شبكة الطاقة أو حماية أنظمة الأقمار الصناعية لتجنب الأضرار المحتملة. ويؤكد بيل على أهمية التعاون الدولي في مواجهة التحديات التي تفرضها الرياح الشمسية، حيث يشدد على ضرورة تبادل المعلومات والبيانات المتعلقة بالطقس الفضائي بين الدول. بالإضافة إلى ذلك، يقترح العلماء تطوير نماذج حاسوبية متقدمة يمكنها محاكاة تفاعلات الجسيمات الشمسية مع المجال المغناطيسي للأرض، مما سيساعد في تحسين دقة التنبؤات وتقليل الفجوة الزمنية بين حدوث العواصف الشمسية واستجابة الأنظمة الأرضية. كما تعمل فرق بحثية متعددة على ابتكار تقنيات جديدة لرصد الشمس من مواقع مختلفة في الفضاء، مما سيمكن من جمع بيانات أكثر شمولية عن النشاط الشمسي. ويعتبر هذا التوجه جزءاً من جهود أوسع لتعزيز فهمنا للظروف الفضائية المحيطة بالأرض، والتي يمكن أن تؤثر بشكل مباشر على الحياة اليومية. وفي السياق ذاته، يشير الخبراء إلى أن الوعي العام بأهمية الطقس الفضائي يجب أن يزداد، حيث أن الفهم الأفضل لهذه الظواهر يمكن أن يؤدي إلى استراتيجيات أكثر فعالية للتخفيف من آثارها. كما أن تعليم الجمهور حول كيفية الاستعداد لمثل هذه الأحداث يمكن أن يقلل من الأضرار المحتملة ويعزز الصمود المجتمعي في مواجهة التحديات المستقبلية. وباختصار، فإن التقدم في فهم الرياح الشمسية والتنبؤ بآثارها يمثل خطوة حاسمة نحو حماية البنية التحتية الحيوية على الأرض وضمان استمرارية الأنشطة التكنولوجية دون انقطاع، مما يعكس أهمية البحث العلمي المستمر والتعاون الدولي في هذا المجال الحيوي. منذ فجر الأزمنة الكونية، شهدت الشمس تحولاً تدريجياً في نشاطها، حيث أدت تجاربها الذرية الصامتة إلى ارتفاع ملحوظ في درجة حرارتها وسطوعها بزيادة تصل إلى 10% في كل مليار سنة. هذا الاكتشاف المثير أتى نتيجة أبحاث علمية معمقة مشيرة إلى أن هذا التزايد المستمر قد يؤدي في نهاية المطاف إلى تبديد المياه السائلة من سطح الأرض خلال مليارات السنين القادمة، محولاً كوكبنا إلى مكان شبه مستحيل للحياة. تخيلوا لو توقفت الشمس فجأة عن إشعاعها، ستنخفض حرارة الأرض بشكل حاد إلى 0 فهرنهايت خلال أسبوع واحد فقط. وإذا استمرت هذه الحالة، فإن درجات الحرارة قد تتهاوى إلى 100 فهرنهايت تحت الصفر خلال عام واحد، لتستقر في النهاية عند حوالي 400 فهرنهايت تحت الصفر بعد ملايين السنين، مما يعني انقراض الحياة بشكل كامل على كوكبنا الأزرق. ومع ذلك، تظل هذه مجرد نظرية تبرز الأهمية الحيوية للشمس في الحفاظ على الحياة. في كل ثانية من وجودها تقوم الشمس بعملية اندماج نووي هائلة، حيث تتحول 700 مليون طن من الهيدروجين إلى هيليوم، مولدة طاقة لا تصدق، أساسية للحفاظ على درجات الحرارة المعتدلة على الأرض. لإدراك مدى ضخامة هذا الإنتاج، تخيل تفجير 100 مليار طن من الديناميت كل ثانية لمضاهاة الطاقة التي تنتجها الشمس. الشمس، هذا النجم في منتصف عمره،
يعتقد أنه تشكل منذ حوالي 4.59 مليار سنة، ومع مرور 5 مليارات سنة أخرى ستبدأ الشمس في مرحلة العملاق الأحمر، حيث ستشهد تغييرات جذرية في حجمها وحرارتها. تصل درجة حرارة سطح الشمس إلى حوالي 6000 كلفن، بينما يرتفع هذا الرقم إلى 10,000 كلفن في غلافها الجوي، ويمتد إلى مليون كلفن في منطقة الكورونا. هذه الأرقام المذهلة تجعل من الصعب على الإنسان الوصول إلى مثل هذه البيئات القاسية. تبعد الشمس حوالي 25,000 سنة ضوئية عن مركز مجرتنا درب التبانة، وتستغرق 240 مليون سنة لإكمال دورة واحدة حول مركز المجرة، مما يجعل الوصول إليها حالياً مستحيلاً. على بعض الكواكب والأقمار يظل ضوء الشمس حاضراً بلا انقطاع بفضل زاوية محور دورانها بالنسبة للشمس. بسبب طبيعتها الغازية تدور أجزاء الشمس بسرعات مختلفة. عند خط الاستواء تكمل الشمس دورة كاملة في حوالي 25 يوماً، بينما تستغرق الأقطاب حوالي 36 يوماً. الشمس تتكون أساساً من 72% من الهيدروجين و26 من الهيليوم، مع نسبة صغيرة من عناصر أخرى، لتشكل حوالي 99% من كتلة النظام الشمسي، مما يجعل كتلة الأرض تبدو ضئيلة مقارنة بهذا العملاق السماوي الذي يظل يخفي العديد من الأسرار الكونية. وعلى الرغم من الفهم العميق الذي أحرزه العلماء حول الشمس، إلا أن هناك العديد من الألغاز التي لم تحل بعد. من بين هذه الألغاز تظل العمليات الديناميكية في قلب الشمس، وكيفية نقل الطاقة من الداخل إلى الخارج، لغزاً يتطلب المزيد من البحث. تعتبر التذبذبات الشمسية، والتي تعرف أيضاً بالدورات الشمسية، جزءاً من هذه الألغاز، حيث تتغير نشاطات البقع الشمسية والمجالات المغناطيسية بانتظام كل 11 عاماً تقريباً، مما يؤثر على مناخ الأرض وبيئتها الفضائية. تلعب الشمس دوراً محورياً في تحديد مناخ الأرض من خلال تأثيرها على الغلاف الجوي العلوي وطبقة الأوزون، حيث يمكن للتوهجات الشمسية والانفجارات الكتلية الإكليلية أن تؤدي إلى اضطرابات كهرومغناطيسية تؤثر بدورها على الاتصالات والأقمار الصناعية. هذه الظواهر الشمسية تعزز فهمنا لكيفية تأثر البيئة الأرضية بالقوة الهائلة للشمس، كما أن الشمس ليست فقط مصدراً للضوء والحرارة، بل هي أيضاً مرجع تاريخي في فهم تطور النجوم. من خلال دراسة الشمس يمكن للعلماء أن يتعلموا الكثير عن تاريخ تشكل النجوم الأخرى في الكون، حيث تعتبر الشمس نموذجاً قياسياً للعديد من النجوم المتوسطة الحجم. بالإضافة إلى ذلك، يعد استكشاف الشمس أمراً ضرورياً لفهم تأثيراتها المتعددة على النظام الشمسي. بفضل تقدم التكنولوجيا، تمكنت البشرية من إرسال بعثات فضائية لدراسة الشمس عن قرب، مثل مرصد الشمس والغلاف الشمسي SOHO ومسبار باركر الشمسي، التي ساعدت في جمع بيانات عن الرياح الشمسية والأنشطة المغناطيسية. ومع استمرار الأبحاث والاكتشافات، يظل احتمال وجود حياة في أمكنة أخرى من النظام الشمسي مرتبطاً بشكل وثيق بفهمنا للشمس وتأثيراتها. إنها ثورة علمية تتحدى إدراكنا لكيفية عمل الكون والمكانة الفريدة التي تحتلها الشمس في منظومتنا الكونية. عندما كانت الشمس في مقتبل عمرها، كوكبنا يشهد تغييرات عظيمة. تلك النجمة النارية التي نعرفها اليوم كالشمس كانت حينها تتراقص بحركات عنيفة، ترسل أشعة مكثفة وسحبا من الجسيمات المتوهجة عبر الكون. قال علماء من وكالة ناسا، منهم أحد العلماء من أصول هندية، إن تلك الانفجارات الشمسية الهوجاء كانت تحمل في طياتها قوة غامضة ربما ساهمت في زرع بذور الحياة على الأرض، بأثرها في تفاعلات كيميائية حيوية دفأت كوكبنا وملأته بالرطوبة. لكن هذه القوى الكونية لم تكن رحيمة دائما، فقد شكلت حاجزا أمام ظهور الحياة على كواكب أخرى، حيث كانت تلك الانفجارات قادرة على تجريدها من غلافها الجوي وسلب عناصرها المغذية. العلماء في مركز جودارد لرحلات الفضاء التابع لناسا يعتقدون أن السر يكمن في سرعة دوران الشمس الأولية
حول محورها، فكلما زادت سرعتها زادت قدرتها على محو الظروف الملائمة للحياة. برابالو ساكسينا، عالم الفيزياء الفلكية في مركز جودارد، أشار إلى أن فهمنا لماضي الشمس يشكل لغزاً محيراً. لم نكن نعرف كيف كانت الشمس تبدو في أول مليار عام من عمرها. يقول ساكسينا: هذا الفهم مهم لأنه قد يفسر كيف تغيرت الأجواء على كوكب الزهرة، وكيف فقد الماء بسرعة، وكذلك كيف فقد المريخ غلافه الجوي، وكيف أثرت الكيمياء الجوية على الأرض. تشير الدراسات إلى أن الشمس احتاجت لأكثر من 9 إلى 10 أيام لإتمام دورة واحدة في أول مليار عام من وجودها. عبر محاكاة تطور نظامنا الشمسي تحت تأثير نجم بطيء ومتوسط وسريع الدوران، أظهر الباحثون أن الشمس البطيئة الدوران كانت وحدها القادرة على توجيه كمية مناسبة من الجسيمات المشحونة نحو القمر، مما أدى إلى إفراز كميات من الصوديوم والبوتاسيوم التي نراها في صخور القمر اليوم. ساكسينا أضاف: الطقس الفضائي ربما كان له تأثير كبير على كيفية تطور كواكب نظامنا الشمسي، لذا فإن أي دراسة حول صلاحية الكواكب للحياة يجب أن تأخذ ذلك في الحسبان. في الماضي السحيق، عندما كانت الأرض في بداياتها، كان غلافها الجوي مختلفاً تماماً عن اليوم. بعد تشكلها، كان غلاف رقيق من الهيدروجين والهيليوم يحيط بها، لكن الانفجارات الشمسية قضت عليه خلال 200 مليون سنة. مع تصلب القشرة الأرضية، أطلقت البراكين غلافاً جوياً جديداً من ثاني أكسيد الكربون والماء والنيتروجين، مما مهد الطريق لتطور الحياة وأشكالها الأولى. وقد لعب هذا الغلاف الجوي الجديد دوراً حيوياً في تشكيل الظروف الملائمة لنشوء الحياة على كوكب الأرض. مع مرور الوقت، بدأت العمليات الكيميائية المعقدة والتفاعلات البيولوجية التي قادتها الطاقة الشمسية والمياه المتدفقة من البراكين والأنهار في خلق بيئة غنية. المركبات العضوية، هذه المركبات التي تعد اللبنات الأساسية للحياة، وجدت بيئة حاضنة في المحيطات البدائية التي غطت معظم سطح الأرض. خلال هذه الفترة، كانت الأرض تشهد تقلبات مناخية كبيرة، حيث كانت درجات الحرارة ترتفع وتنخفض بسبب النشاط البركاني الهائل والانبعاثات الغازية التي تغير تكوين الغلاف الجوي. تطورت الحياة في هذه الظروف المتغيرة، مع ظهور أولى الكائنات الحية الدقيقة التي بدأت في تعديل الغلاف الجوي عن طريق إطلاق الأكسجين كنتيجة لعملياتها الحيوية. لم يكن الأكسجين مجرد منتج ثانوي، بل كان عاملاً حاسماً في تحول الكوكب من بيئة عدائية إلى واحدة يمكن للحياة الأكثر تعقيداً أن تزدهر فيها. هذه العملية المعروفة باسم الأكسجة الكبرى مهدت الطريق لتطور الكائنات الحية متعددة الخلايا، مما أدى في النهاية إلى تنوع الحياة الذي نراه اليوم. في هذا السياق، يمثل فهمنا لتاريخ الشمس ودورها في صياغة الظروف على الأرض جزءاً من لغز أعظم يتعلق بكيفية نشوء الحياة في الكون. إن استكشاف كيف أثرت الشمس على كواكب أخرى في نظامنا الشمسي مثل المريخ والزهرة يمكن أن يقدم رؤى جديدة حول إمكانية وجود حياة خارج كوكب الأرض. هذه الدراسات لا تقتصر فقط على الفهم النظري، بل تحمل أيضاً تطبيقات عملية في البحث عن الحياة في أماكن أخرى من الكون. مع تطور التكنولوجيا والقدرة على إرسال بعثات استكشافية إلى كواكب وأقمار أخرى، يصبح من الممكن فهم كيف يمكن أن يتكيف الحياة مع البيئات المختلفة، وكيف يمكن للظروف الفضائية أن تشكل مستقبل الحياة على كوكبنا وعلى الكواكب الأخرى. الشمس هي نجم من النوع جي، وتصنف كأحد النجوم في التسلسل الرئيسي G2V، وتقع في مركز نظامنا الشمسي. تمثل كتلة الشمس حوالي 330 ألف مرة من كتلة الأرض، حيث تحتوي على أكثر من 99% من الكتلة الإجمالية للنظام الشمسي. إن جاذبيتها القوية تحافظ على جميع الكواكب والأجسام الأخرى في مداراتها المستقرة. تبتعد الشمس عن الأرض بحوالي 93 مليون ميل، 150 مليون كيلومتر، ويبلغ حجمها الضخم حداً يجعلها قادرة على استيعاب أكثر من مليون كوكب بحجم الأرض. إذا قررت القيادة نحو الشمس بسرعة ثابتة تبلغ 60 ميلاً في الساعة،
97 كيلومتر في ساعة، فستحتاج لأكثر من 176 عاماً للوصول إليها. تشع الشمس طاقة تعادل 386 مليار ميجاوات، ويمكن أن تطلق الانفجارات الشمسية طاقة تعادل قوة مليار قنبلة ذرية. تعتبر الشمس المصدر الرئيسي للحرارة على كوكب الأرض، حيث تصدر طاقة ضوئية وحرارية. تحتوي نواة الشمس على كثافة مذهلة تصل إلى حوالي 150 مرة من كثافة الماء، بينما الطبقة الخارجية المعروفة بالهالة تكون أكثر سخونة بكثير من سطح الشمس. تدور الإشارة إلى أن إنتاج الطاقة الشمسية ليس ثابتاً، بل يتغير على مدار دورة مدتها 11 عاماً. تشكل الشمس مزيجاً من 74% من الهيدروجين و24% من الهيليوم، بالإضافة إلى كميات ضئيلة من عناصر أخرى مثل الأكسجين والكربون والنيون. تدور الشمس بشكل متباين، حيث يستغرق الأمر حوالي 25 يوماً عند خط الاستواء لإكمال دورة واحدة، بينما عند القطبين قد يستغرق ذلك أكثر من 35 يوماً. هذه الظاهرة تعرف بالدوران التفاضلي. لا تمتلك الشمس سطحاً صلباً، بل تتكون من كرة من الغاز الساخن المتوهج. يعتقد أن الشمس في منتصف دورة حياتها، وتبلغ جاذبيتها قوة تفوق جاذبية الأرض بنحو 28 مرة. تصل درجة حرارة قلب الشمس إلى أكثر من 27 مليون درجة فهرنهايت، مما يجعلها أعلى من أي سطح كوكب معروف. تصنف الشمس ضمن النجوم الأولى، مما يدل على ارتفاع معدنيتها نسبياً. يتم إنتاج طاقتها من خلال عملية الاندماج النووي، حيث يتم تحويل الهيدروجين إلى هيليوم. تستغرق الطاقة ملايين السنين لتنتقل من قلب الشمس إلى سطحها، ويبلغ ضغط قلب الشمس حوالي 250 مليار مرة من ضغط الغلاف الجوي للأرض. تتسبب الأنشطة الشمسية مثل البقع الشمسية والانفجارات الشمسية في ظهور تفاعلات مغناطيسية معقدة داخل الشمس. تعتبر البقع الشمسية مناطق داكنة مؤقتة تتواجد على سطح الشمس وتنتج عن النشاط المغناطيسي المكثف. يشهد عدد هذه البقع تغييراً خلال دورة زمنية تمتد ل11 عاماً، تعرف بالدورة الشمسية. تصنف الشمس ضمن النجوم الأولى، مما يدل على ارتفاع معدنيتها نسبياً. يتم إنتاج طاقتها من خلال عملية الاندماج النووي، حيث يتم تحويل الهيدروجين إلى هيليوم. تستغرق الطاقة ملايين السنين لتنتقل من قلب الشمس إلى سطحها، ويبلغ ضغط قلب الشمس حوالي 250 مليار مرة من ضغط الغلاف الجوي للأرض. تصل درجة حرارة سطح الشمس إلى حوالي 5500 درجة مئوية، أي ما يعادل 9932 درجة فهرنهايت. أما الرياح الشمسية فهي تيارات مستمرة من الجسيمات المشحونة، والتي تتكون أساساً من الإلكترونات والبروتونات، وتندفع من الهالة الشمسية بسرعات قد تصل إلى 700 كيلومتر في الثانية، ما يعادل نحو 1.5 مليون ميل في الساعة. الانفجارات الشمسية تمثل تفجرات مفاجئة من الطاقة والإشعاع المنبعثة من سطح الشمس، بينما تعرف الانبعاثات الكتلية الإكليلية CMEs كأنها انبعاثات هائلة من البلازما الشمسية والحقول المغناطيسية إلى الفضاء. تتميز الهالة الشمسية أو الغلاف الجوي الخارجي للشمس بارتفاع درجات حرارتها إلى ملايين الدرجات المئوية، مما يجعلها أكثر سخونة بكثير من سطح الشمس. والنتوءات هي هياكل بلازمية ضخمة تمتد من سطح الشمس إلى داخل الهالة. يتغير المجال المغناطيسي للشمس كل 11 عاماً تقريباً، مما يؤدي إلى انقلاب قطبيته. تمتلك الشمس قطبين مغناطيسيين شمالي وجنوبي مشابهين لقطبي الأرض. يؤثر النشاط المغناطيسي للشمس على المجال المغناطيسي للأرض، مما قد يسبب العواصف الجيومغناطيسية. عندما تتفاعل الرياح الشمسية مع الغلاف المغناطيسي للأرض تحدث ظواهر مثل الشفق القطبي المعروف بالأضواء الشمالية والجنوبية. تصدر الشمس باستمرار تياراً من النيوترينوات
وهي جسيمات ذات كتلة شبه معدومة ومحايدة كهربائيا تعبر الأرض، وكل ما عليها بصعوبة اكتشافها. تمثل الشمس أكثر من 99.8% من الكتلة الإجمالية للنظام الشمسي، وتؤثر جاذبيتها على مدارات الأجرام السماوية. تحافظ جاذبية الشمس على استقرار الكواكب والمذنبات والكويكبات، بل وحتى حطام الفضاء. تلعب جاذبية الشمس دورا في تثبيت سحابة أورت، وهي منطقة مليئة بالمذنبات. يمثل ضوء الشمس مصدر الطاقة الرئيسي للنظام الشمسي، حيث يوفر الحرارة والضوء الضروريين للحياة على الأرض. تعتبر الشمس مرجعاً مركزياً لعلماء الفلك لقياس المسافات والمواقع في النظام الشمسي، إذ يستخدم سرعة الضوء، والتي تبلغ نحو 186 و282 ميلاً في الثانية، لقياس المسافات الشاسعة. يستغرق الضوء حوالي 8 دقائق و20 ثانية للوصول إلى الأرض. يمتد تأثير جاذبية الشمس إلى أطراف النظام الشمسي، مؤثراً على مدارات الأجرام البعيدة مثل الكوكب القزم سيدنا. يتغير موقع الشمس في السماء على مدار العام بسبب مدار الأرض حولها، مما يسبب تغير الفصول. الحجم الظاهري للشمس في السماء يكاد يطابق حجم القمر، مما يتيح ظهورها متساوية الحجم أحياناً أثناء الكسوف الشمسي. تستخدم الشمس كنقطة مرجعية لقياس سطوع النجوم الأخرى باستخدام ما يعرف بمقياس القدر الظاهري، بينما يستخدم مقياس المقدار المطلق لمقارنة السطوع الجوهري للنجوم بغض النظر عن بعدها عن الأرض. تقوم التلسكوبات والمراصد الشمسية سواء على الأرض أو في الفضاء بمراقبة نشاط الشمس باستمرار. من الأمثلة على ذلك مركبة المرصد الشمسي والغلاف الجوي SOHO التي صممت لدراسة الغلاف الجوي الداخلي والخارجي للشمس، ومسبار باركر الشمسي الذي أطلقته ناسا لدراسة الهالة الشمسية والرياح الشمسية عن قرب. يمكن مراقبة دوران الشمس بواسطة تتبع حركة البقع الشمسية عبر سطحها. علم الزلازل الشمسية هو مجال يدرس الجزء الداخلي من الشمس من خلال تحليل الموجات الزلزالية، مشابها لدراسة الأرض بواسطة علماء الزلازل. يوفر الإشعاع الشمسي الطاقة اللازمة لعملية التمثيل الضوئي في النباتات، وهي عملية ضرورية لجميع أشكال الحياة على الأرض، كما أن طاقة الشمس تحرك دورة المياه، مؤثرة بذلك على أنماط الطقس والمناخ. يمكن أن تؤثر التغيرات في مخرجات الشمس على مناخ الأرض، وقد تسهم في ظواهر مثل العصور الجليدية. تستغل طاقة الشمس لأغراض متعددة، بما في ذلك توليد الطاقة الشمسية باستخدام الألواح الشمسية التي تحول ضوء الشمس إلى كهرباء. تعد أشعة الشمس مصدراً لفيتامين دي الضروري لصحة الإنسان، وقد استخدمت لأغراض علاجية مثل معالجة بعض الأمراض الجلدية. تسبب جاذبية الشمس على الأرض حدوث المد والجزر في المحيطات، وهي مصدر طاقة متجددة وصديق للبيئة. يمكن للعواصف الشمسية والانفجارات الشمسية أن تعطل أنظمة الاتصالات والملاحة على الأرض، كما يمكن أن يكون للإشعاع الشمسي آثار ضارة على صحة الإنسان إذا لم يتم الحماية منه بشكل صحيح. يؤثر النشاط المغناطيسي للشمس على المجال المغناطيسي للأرض، مما قد يؤثر على البوصلة والملاحة. طاقة الشمس تستخدم لتوليد الطاقة على الأرض. تعتبر طاقة الشمس ضرورية لاستقرار مناخ الأرض والنظام البيئي، فهم النشاط الشمسي أمر بالغ الأهمية للتنبؤ بالطقس الفضائي وتأثيره على الأقمار الصناعية ورواد الفضاء. تاريخياً، كانت الشمس موضوعاً للعبادة في العديد من الثقافات القديمة مثل الهندوسية والمصريين القدماء واليونانيين والمايا، حيث بنيت هياكل وتقويمات تتماشى مع الأحداث الشمسية مثل الانقلابات والاعتدالات. تنتشر آلهة الشمس والإلهات في الأساطير عبر العالم، مثل رع في الأساطير المصرية وأبولو في الأساطير اليونانية. ظهرت الرموز الشمسية في الفن والدين والثقافة على مر العصور، وغالباً ما تم تفسير كسوف الشمس
كعلامة أو حدث مهم في مختلف الثقافات. استخدمت العديد من الثقافات القديمة الساعات الشمسية لقياس الوقت، واستغلوا الطاقة الشمسية للتدفئة والطهي. عبر الرمز الشمسي عن مفاهيم الضوء والتنوير والمعرفة، وقد ألهمت الشمس العديد من الأعمال الأدبية والموسيقية والفنية. في المستقبل، تهدف الأبحاث إلى فهم أفضل للمجالات المغناطيسية للشمس وتأثيرها على الأرض. ستوفر البعثات القادمة، مثل مسبار الشمس التابع لوكالة الفضاء الأوروبية، رؤى جديدة حول نشاط الشمس. ستواصل التلسكوبات المتقدمة مراقبة سلوك الشمس لتعزيز قدرتنا على التنبؤ بالعواصف الشمسية. تتقدم تكنولوجيا الطاقة الشمسية باستمرار، مما يجعلها مصدراً مهماً للطاقة النظيفة في المستقبل. يدرس العلماء إمكانات الاندماج النووي كمصدر للطاقة النظيفة واللامحدودة، مستوحين من عملية الاندماج النووي في الشمس. يتم دمج الطاقة الشمسية في مجموعة متنوعة من التطبيقات، من تشغيل المنازل إلى شحن المركبات الكهربائية. يبقى مجال الفيزياء الشمسية ديناميكياً ومتطوراً في البحث العلمي. يعمل العلماء على تحسين فهمنا لتأثير الشمس على الطقس الفضائي وتأثيراتها على التكنولوجيا. تتعاون وكالات الفضاء العالمية في مهام الاستكشاف الشمس وتأثيرها على النظام الشمسي، مما يجعلها محوراً رئيسياً للاستكشاف العلمي والابتكار التكنولوجي في السنوات القادمة. الشمس هي جسم سماوي رائع يلعب دوراً محورياً في نظامنا الشمسي، ولها تأثيرات عميقة على كوكبنا وثقافتنا وفهمنا العلمي. تستمر دراستها في تقديم رؤى رائعة وتشكيل مستقبلنا بطرق متنوعة، من الطاقة المتجددة إلى استكشاف الفضاء. ختاماً، تظل الشمس بنورها وطاقتها إحدى أعظم العجائب الكونية التي نعيش في ظلها. من خلال استكشافنا لعوالمها وتفاصيلها، ندرك مدى تأثيرها العميق على حياتنا وكوكبنا بأسره. إن فهمنا للشمس ليس مجرد سعي علمي، بل هو خطوة نحو مستقبل أكثر إشراقاً واستدامة. ندعوكم لمواصلة رحلتنا في اكتشاف عجائب الكون من خلال الاشتراك في قناتنا، ومشاركة هذا الفيديو مع أحبائكم، وترك تعليقاتكم القيمة. رأيكم مهم بالنسبة لنا، ويساهم في إثراء المحتوى ونشر المعرفة. شكراً لكم على المشاهدة، ونتطلع لرؤيتكم في مغامراتنا القادمة بين النجوم.